بإمكانكم طباعة هذه الأوراق من صندوق الوصف لتساعدوني في حلها. صل الحيوانات إلى طعامها المفضل. ما هو طعام الأرنب المفضل؟ لحم، سمك، جزر. أحسنتم، إنه الجزر. ما هو طعام الدجاجة المفضل؟ هل هو الذرة أم الجبن أم الحليب؟ أحسنتم، إنه الذرة. ما هو طعام القطة المفضل؟ الحليب أم أوراق الأشجار أم العشب؟ أحسنتم، إنه الحليب. ما هو طعام الأسد المفضل؟ هل هو العسل أم اللحم أم رحيق الأزهار؟ أحسنتم، إنه اللحم. ما هو طعام الفأر المفضل؟ هل هو الذرة أم العشب أم الجبن؟ رائع، إنه يحب الجبن. ما هو طعام السنجاب المفضل؟ هل هو البلوط أم الموز أم الحليب؟ رائع، إنه البلوط. ما هو طعام البطريق المفضل؟ هل هو السمك أم الجبن أم البلوط؟ رائع، إنه السمك. ما هو طعام الزرافة المفضل؟ هل هو الجزر أم أوراق الأشجار أم اللحم؟ رائع، أوراق الأشجار. ما هو طعام الدب المفضل؟ هل هو الجبن أم الذرة أم العسل؟ رائع، إنه العسل. ما هو طعام النحلة المفضل؟ السمك أم رحيق الأزهار أم الحليب؟ رائع، إنها تأكل رحيق الأزهار. ما هو طعام القرد المفضل؟ هل هو الموز أم السمك أم أوراق الأشجار؟ رائع، إنه يحب الموز. ما هو طعام البقرة المفضل؟ هل هو العسل أم الجبن أم العشب؟ رائع، إنها تأكل العشب.